هو واحد زيك صدمنا. قول زي كده. اه لا الله يخلطك. ايش بيطلع قاعد كله وجان قلب على ورا ده لا شوي شوي اصبر، قلب على ورا ده. جيت بتهانة، جانت كل الطلقات جان بحلقك يقول يا بودي جاد. لا لا بعدين بعدين انت كده انت كده بقى. اوه شوف.